بسم الله. السلام عليكم. يثما غسل يثما مالي تجيم من كل مكان ان شاء الله. انا نعقب كيكم عاود ان شاء الله شي لاغو سيت نهار جديد عاود ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله لكم تعجب. بسم الله ان شاء الله لكم المقادير ان شاء الله من توي منيا. السلام عليكم حبيباتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيناكم من جديد على قناة فاطمة خالدي، مرحبا بكم. احنا نمشيو نقولوا المقادير على بركة الله. هذا بسم الله. الزيت دائما قديمين، الزيت البلدية، لاصوص طوماط، لاصوص طوماط، هذا ديال 2 تخي الزوتين بغان شي حاجه، الجعدة مقطعة اطراف صغيرة او خيزو، هذا يجن فلفل دما ربيع، فلفلة خضراء وحدة، هذا 2 بصرين، جوج بصيلات مشلضين، هذا يجن اللي قيو عن تيشات اقل منظم ياخذ كيس ديالها، جوج فصوص ثوم، هذا نيتين شي حاجه الكفته، شي حاجه هو شوية د الكفتة، هذا نيتين تحميره مواسقه قاش شوني تحميره دابا كانت تحميرة يعني الحار كيقول لكم، يعني التحميرة هذا نيتين حارة، الكيمون، هذا مواسقان السكينجبير، هذا القرفه بالخرقوم والخرقوم، هذا نيتين رمراح مليحة، هذا نيتين مواسقانين انا تقص مواسقان سينات نويازيد مونتاديرا يازيد او الدان داو اللي عندكم في الدار. يعجبني. هذا نيتين قيش دا الطاريه نطع قيش دا الطاريه، هذا مواسقان 2 مواسقان نتخسيت ثما ربيع 2 جوج قرع خضراء نتوما كتشوفوا قطعه على هذا الشكل. امور زرماميه. يلا بسم الله. روحا بسم الله ان شاء الله راح نقول الطريقه مواسن كيما هي مزيان ان شاء الله. غنفرغ الزيت الاول غيدير شويه الزويته بلديه. شوف مو زارم ذا مزيارو رسب تيشانش دائما تخلط في المره. وكيدير البصله والثومه دائما تقعد دائما في ان واحد. شوف مو زارم ذا مزيارو رسب فرغ مياه. وهذا نيتين وديج لتر ومان يخدا كيما ميطايا يجي لتر ومان كما كتشوفوا دار واحد لتر د الماء، ها هو لتر ومان اخاس غدا نيتين تاقسي تقص زعما 100 تاقسي تقص تقدا نيتين هاد هو نيتين مغزال 100 القرعه الخضراء اللي قطعنا اطراف صغيره. ناخذ الغدايتين هاد الجراد هو خليوها طيب على مهل. يعني دينا مسيره داسه حاب شي حاجه من هي مغزله من حاب شي حاجه من هي مزيان. وخا خاص نبدا غيدير عليها فلفله خيزو الاول، دير فلفل الفلفله الخضراوات اللي قطعنا اطراف صغيره. وخا شكون من هي غتجي غادي شحال شويه خاص ومن بعد ان شاء الله كيوم لاقط ان شاء الله نخليوه بشويه على مهل يتشحر هذا الشيء ويطيب شويه نص طيبه ونرجعوا لعندكم ان شاء الله. وما ننساش شكرا بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه، وخصوصا واحد المراه اللي قالت لي راكي كتشبهيني في واحد السيده سميتها حفيظه. انا كنشكرها بزاف على الكومونتير ديالها الزوين، شكرا عافاك الله يرحم والديك. ربما هذيك حفيظه تكون صديقتها كتقول لي راه كاينه في الناظور نواحي الناظور، ربما تكون صديقتها المقربه او اختها، يعني عزيزه عليها بزاف ولا خدامين مع بعضياتهم ولا كيسكنوا مع الله اعلم. المهم بما انها شبهتني ليها الا انها عزيزه عليها وكتعرفها بزاف. شكرا لك حبيباتي، ومزيد ديري لي كومونتير ديالك الزوينين، شكرا بزاف. ناقشوا لو غاسل الطوماطيشه زي خويا غاسل الطوماطيشه لان الطوماطيشه ويشي يوزي ني كيوان مالها. ها نتوما كتشوفوا الخضره ديالنا طابت نص طيبه وكيدير عليها المطيشه كازكن لاصوص صغير ويا الجرات هو شويه خلينا لاصوص ويشي غير الجوزي بني كيوان لان من دير هو تيجي حتى نكالو يخليها طيب شويه لحقاش لاصوص طوماط ماشي يعني طايبه. وخا خاصك انا مسيري العطريه ناس
تجات واش دابا يدير العطريه، توابل، ويخليها طيب على مهل. كمون هانتوما كتشوفوا العطريه، التوابل راه ذكرناها في الاول. كيمون، خرقوم، الملح، ثانيتين النغاس مواسقان انه شاجن اللي بزارني ما شاوني نتعقايني الابزار هانتوما كتشوفوا غا شوياش. شعري الابزار 100 واخا 100 نخلط حركه مليح. خلطوا كلشي هاد هادشي غير جوج كاس هو مال. كلشي هاد الخضروات اللي كتشوفوا اللي مقطعه هنا مزيان. يجي نطاست هو مال. نديروا لها واحد الطاسه باش كنشربوا القهوه. ايوا صافي نطاستو بالماء صافي. وغتنجات هو شي حاجه ومن بعد ان شاء الله كيهمنا خليوها طيب على مهل ونرجعوا لعندكم ان شاء الله يا ربي. راك شو من خوضه ثاروخا ان شاء الله ثوا هاك تبغ زعما ثوا خاصك كفتايه خاصك شي حاجه ومن كفتايه. ها هي الخضره ديالنا راه طابت. دابا يدير عليه هذيك الكفته اللي عندنا الكفته. الكفته جدناهم دائما دكراسين باش الدقيق فين ساميه ملي تقمشو عما شي حاجه جات دائما تقمس لينا الدقيق فين نتا وتيجي شي ناثني يكون عني نقادشي. هانتوما كتشوفوا دار شويه الماء باش تطلق راسها ما تبقاش يعني كدير البولاص صغارين شاميه مغزمه تخلط كلشي خمريه. غير ثاني نخلط كلشي من هي مغزمه نخلط مليح. بارك الله عليه. لو كان انا يكون هذيك المرقه مزلعات كامله. يا شكون هذا الكفتاني مخاخو داخل كلشي داخل الكفتاني تمشي والله هذا السيب خص ما قلات كلشي. داك شويه هاد الجات واجا غير 4 دقائق الكفتايه ومن بعد ان شاء الله راكم نبدا ان شاء الله لو خدت ان تغسلني غدا كوامان انا حتحايق هذا هو فهمت لا حتحايق روخا. دابا يمشي يطحن هاد القرعه الخضراء بالماء قبل الماء سوا ماني نسني بالماء بكلشي ليتروني هو ماني نسيه وغادي يمشي يطحنها وغادي يخليها واحد 4 دقائق ونرجعوا لعندها ان شاء الله ونرجعوا لكم ان شاء الله. اخشكم تحيه تغسيتني حايق تغبو زرماميه حايق سوا من كلشي ليتروني هو ماني نسيه. هي القرعه ديالنا اللي طحنها هي الخضراء هانتوما كتشوفوا يا شي عجن الملح دار لها شويه د الملحه غير شويه وصافي. وخاصك شي عجن مغاسقه لينا مقرفه شي حاجه واش متكتوه تما باش دار لها شويه د القرفه النسمه وقت شويه يعني كي دوخا تكسير عندك جايين المغاسقه كريم فريش خاص نتفرغ دانيتي عندي طون جايين كريم فريش نتفرغ هذا كلشي 4 معالق كبار ديال الكريم فريش غاديرهم فوق هذيك القرعه الخضراء هانتوما كتشوفوا. نتحركوا من هي عاود مزيان مابقيش دا طاريه الكوزينه بني يستعمل خاصه بلا كوزين يعني الطبخ. الجبن ندير شي حاجه شويه في خاص مزيان نجليها شوي نخليوها هنا بشويه على مهل طيب. وغادي عقب ثانيتين مغزان ثانيتين قالوا هو ثانيتين قال هو هي التشرموله ديالنا راه طايبه وخا ثانيتين عملتي ديال السقسير صافي حتى راكيهم تعقبوا ان شاء الله. دابا نرجع لكم راك شو ما لو خا منايا غير ثانيتين
لا خسيفني هذيك كريم فريشني تكسير زكي جنين طغن جايين مغزى مية هي لا كريم اللي دار هذيك غالي كي مغزى مية بالقرعه الخضراء والناطا. هذيك مية مغزى مية. هانتوما كتشوفوا كيفاش الطريقه. ها غنشرب بيشاميل ولكن سمو غاسقان استخسيت كريم فريش. هانتوما كتشوفوا الطريقه. ها مية روخا راها راه سيدي بالقرعه الخضراء والناطا، يعني لا كريم اللي قلنا لكم في الاول. كان لونيس مو غاسقان ولكن سينا سمونطاديرا ويازيد فهمت لا بالمنطاديله هذه داند ولا اللي عندكم المهم. تبع ما يديروا خاطر المؤسسه كمان هنايا. ها هي الطريقه. مشيت الشيف ديالنا يدير لنا الطريقه. هذيك شي حاجه ساليتين موزه 100 ديال كانانونيس. ما عرفه حتى نقول الاسم ديالها. هذيك شي حاجه كانالونيس 100 هذيك 100 موزه 100 الطريقه هي زجمتها 100 ها 100 ها راكم جبد راك 100 الطريقه هي ضربت زعما كتشوف 100 سيتيت 100 سويت دا كوم صح. هانتوما كتشوفوا 100 الطريقه هي تاع ما كيسمع منيس كلشي سنت 100 الطريقه هي 100 زين دقيق ساعه وغيرت نزيد 100 كسين دخل ني يقال انت كلشي قمتانيتين قال هذا مليحه مش باش الى الطريقه ميزي يحاموش نطولكم روز نتاع يمشي الخضار هادشي تما سيجن حاجه تما حيسين قاع ديك قاز هاد مونطاديرا قاد مليح باش تيش 100 زجاج. هانتوما كتشوفوا الطريقه كي كيدير لها صافي. ها نمشي كنعمل كيف فهمتي 100 زجاجت 100 زجاجت مليح مرة تاع كراكس بحال قاس الشغل اللي نطمس تاخذ 100 هانتوما الطريقه هي يلا نمشي نكمل على هاد الطريقه. هاكيو نديرو ان شاء الله سكمل كلشي من هنا غادي نديرو ان شاء الله. نرجعوا لعندكم. هاك شو مغاسكير مو الطريقه زين 100 مغاسكير 100 صغيره هاي الطريقه اللي دار لها لو خا داس غادا كريمني غادا كريمني سقسيتني مغاسقنا اسكي 100 زعما لا تما 100 هذيك القرعه اللي طحن مع كريم فريش لا كريم القرعه يسقى ثاني تسمى متخسيف. لا كريم تقسيت 100 واه 100 موزه 100 اخشمي الكانالونيس ماشي شي الطريقه الناضي ثاني 100 وراه كيسخن الفران من الفوق. وخا غفار تسيح ميغ من داك الزجاج فهمت لا غير صدارة هو ماشي صدارة هو من الفوق وصافي لتحت لا غير صدارة. قالوا خا نعمل سيدي ان شاء الله سير شي عجين كيسو ازير شي عجين كيسو مغزال كيسو 100 صدارة. دابا يدير لها شويه د الفخوماج شويه الكيسو المحكوك. اسكي انا ماشي نمجاش نضيف الصدارة شاد زعما طريقه روخ خاصها هاد السيد روخ وخا سي قافار نسيح ميغ تسمى الجري داك سنكارو قاع تسمى واش ما الجل صدارة هو ماشي دائما صدارة هو. قال لكم شوف ديالنا تبقاو تشعلوا الفران اعلى درجه فيه من الفوق هو صافي سقارة من الصدارة تسمى باش غادي غاتينينا من هي دغيا باش وتعطر هاكم من هي هادي هاره ايما لان من هادي جاي هو 100 يعني ديك السير اللي نمجات كيسو تمجاش نكارو تمجاش مغزال 100 كراس 100 و 100 واحد يا بيضه هي نتوما كتشوفوا 100 شويه شهيده وصافي غاد معلقه صغيره 100 كراس غير كراس 100 تحركات شي غنشوفوا سوا 100 باليد وصافي كيدير هيدا هاد الطريقه غا بيدكم. ها نتوما كتشوفوا كيفاش لحقاش باليد تحسن قالك بمعلقه والو ما تجيش كما بغا هو النتيجه اللي بغا هو 100 مغزال 100 الطريقه هي 100 ماشي حاموش وين شي حاجه تيش ها وغادي تسير ان شاء الله الفران. دابا يدخلها لعند الفران وابخي نرجعوا لعندكم ان شاء الله. لو غتسير في الكواران ماكسيموم تسمى الجهل اللي سنكارو قاع حلاوه تحاول تقارب ما فارن بجنه غير هاك شويه محنوق كسد الفران روخا هاك شويه تحمى زعما غزال 100
الطريقه هي هانتوما كتشوفوا كي جات، هانتوما والريحه فيها زوينه كتشهي. ما شهيتكم حباباتي؟ يلا اتمنى ان شاء الله هذا كيما عجب منايق ان شاء الله كان لونيس اسمو غاسخنسينا س لا مونطاليراني ندان ان شاء الله. ان شاء الله اتمنى هنا اعجب لكم ان شاء الله منايق وبالصحه والراحه. اشي فيديو ان شاء الله. السلام عليكم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الطبق ديال اليوم. ان شاء الله الى طبق اخر ان شاء الله باذن الله. يلا ما تنساوناش بلي زابوني ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينه. يلا الى مره اخرى ان شاء الله.